السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة كنزو كويزين. اليوم جبت لكم وصفة لاير كيك، الكيكه اللي درتها في عيد ميلاد زوجي، ربي يحفظه لي ان شاء الله ويطول في عمره. هذه الوصفه فريمون تستحق التجربه. المقادير تاعها بسيطه، بصح طريقه التحضير تاعها لازم لها تركيز ولازمكم تشوفوا الاسرار، خاصه البنات المبتدئات. راح نعطيكم الاسرار اللي تنجحوا فيهم باش يخرج لكم اللاير كيك شباب، وراح نعطيكم السعر خاصه البنات اللي يخدموا لي كوموند، راح نقول لكم على السعر اللي تخدموا به. تبعوا معايا طريقه التحضير والمقادير. نبداو بسم الله. نبداو بالسيرو تاعنا. هنايا جبت كاسرونه راح نحط فيها كاس نتاع السكر معها 2 كيسان نتاع الماء. نحركوا كل شيء بالمغرف حتى يذوب لنا السكر. نحطوها على النار كي تبدا تغلي نحسبوا لها 10 دقائق ونطفيو عليها. ما لازمش تخليوها تغلي فوق 10 دقائق باسكو السيرو تاعكم راح يجيكم ثقيل. بعد ما تغلي لنا بعد ما يغلي السيرو تاعنا ولا الشربات، راح نجي ندير عليها مغرف صغيره نتاع عطر شوكولا، لا باتاون شوكولا. تقدروا ديروا نسكافيه ولا تقدروا ديروا فاني ولا ديروا غوتي راميسو، الكل اللي تحبوا. كيما تقدروا تخليو السيرو تاعكم كيما راه. حركناه شويه كيما راكم تشوفوا، وهنايا راح نخليه حتى يبرد. نمروا الان كيما تشوفوا المول تاعي اللي راح نخدم فيه اللاير كيك. هذا المول سبيسيال اللاير كيك، القطر تاعو 15 والارتفاع تاعو 15. دهنته بالمارغرين كيما راكم تشوفوا، وغلفته بالورق الطهي ببابي سيلفيغيزي كيما راكم تشوفوا. تقدروا تجيبوا خيط ولا متره تقيسوا بها العرض تاع المول تاعكم باش تقدروا تقطعوا عليها ورق الطهي. نمروا الان المقادير اللي نسحقهم في الجينواز. هنايا عندي 6 حبات بيض حجم متوسط. الحبه تاع البيض لازم يكونوا بدرجه حراره الغرفه. اذا كان عندكم البيض بارد حطوه في شويه ما سخون، قيس 20 دقيقه هكا حتى يدفى لكم باش تقدروا تخدموا به وتنجح لكم لا جينواز تاعكم. راح نسحقوا هنايا 180 غرام تاع سكر عادي، ما يعادل 8 مغارف كبار تاع الاكل. نسحقوا 150 غرام نتاع فرينه، ما يعادل 6 مغارف كبار نتاع الاكل. هنايا الا بغيتو ديروها غوفاني راح ديروا 180 غرام نتاع الفرينه. نسحقوا هنايا 30 غرام نتاع كاكاو بني، ما ديروش الكحل البنات، لازم يكون كاكاو بني. قيس 2 مغارف كبار معمرين. قرصه تاع الملح، مغرف صغيره نتاع خميره الحلويات او الخميره الكيميائيه، ومغرف صغيره نتاع لافاني. نجيو هنايا كيما تشوفوا انا راح نخدم الجينواز تاعي في البيتخان. ركبت الفوي تاعو. نتوما اللي ما عندهاش بيتخان تقدر تستعمل باتور عادي تخرج لكم نفس النتيجه، بصح اللي عندها البيتخان ننصحكم بالبيتخان احسن باسكو راح يوفر عليكم التعب ويخليكم او ميم طون كي هو يكون يخلط نتوما تخدموا حاجه واحده اخرى باش تربحوا الوقت. نحطوا 6 حبات تاع البيض، نضيف عليهم قرصه تاع الملح. القرصه تاع الملح مهمه بزاف البنات، راح تخلي لكم البيض تاعكم يطلع بيان وتجي لا جينواز تاعكم خفيفه. راح نبدا ندرب على درجه دوران تكون خفيفه، راح نديرو في نيميرو 2 رقم 2. كل ما تبدا تدرب انا نزيد في لا فيتاس. هنايا راح نبدا كي يبدا يطلع لي شويه البيض راح نبدا نضيف السكر على 3 دفعات. ما تحطوش السكر تاعكم على ضربه البنات، قسموه على 3 وخليوه يتخلط حتى تحسوا السكر تاعكم داب. هنايا الوقت اللي راح تخليوه هو يتدرب 10 دقائق، لازمكم تحسبوا 10 دقائق وهو يتدرب. هاوليكم الخليط اللي تحصلنا عليه. هنايا ما تحصلناش على منقار العصفور باسكو هاد لا جينواز ماشي كيما الاخرى اللي ندربوا البيض وحده، ان شاء الله خطره واحده اخرى راح نسييها لكم. نجيب هنايا وعاء راح نخلط فيه النواشف اللي هي الفارينه، الكاكاو، اللافاني والخميره الكيميائيه، نخلطهم مع بعض بالمغرف. ونجيبوا الخليط تاعنا تاع لا جينواز نجيبوا صفايه. لازم تخلطوا كل ما تحطوا الفارينه لازمكم تصفيوها بيان البنات وتحطوها على دفعات كما تشوفوا انايا كل 2 مغارف غربلتهم وحدهم. ونجيب لا ماغيز ونبدا نخلط فيها من الاسفل للاعلى. راح تشوفوا معايا، راح نخلي لكم الفيديو ما نسرحهاش باش البنات اللي ما يعرفوش يتعلموا بيان، باسكو لو كان تخلطوها هكا بالخوف ولا تغصبوها راح تطيح لكم هذيك لا جينواز. انا هنايا كل 2 مغارف نغربلهم ندخلهم بيان في هذاك لاباغاي تاعنا وندرب نخلط بليتو من التحت حتى للفوق كما راكم تشوفوا، ونواصل بنفس الطريقه كل 2 مغارف نغربلهم وحدهم ونخلط بلا ماغيز من الاسفل حتى الاعلى. لازمكم كل ما تخلطوا تتاكدوا بيان باللي الفرينه تاعكم ما بقاتش حبيبات وتخلطت في الخليط تاع البيض والسكر حتى تصبح بهذا الشكل كما راكم تشوفوا. ما لازمش يكونوا فيها حبيبات ولا الفرينه ما تكونش مخلطه.
نجيبوا المول تاعنا اللي كنا دهناه بالمارغرين وغطيناه بورق الطهي، راح نفرغوا فيها الخليط تاعنا تاع الجينواز. لازم تفرغوه كامل البنات. هاوليكم راح نخبطوا شويه باش يخرجوا هذوك الفقاعات تاع الهواء وتجيكم لا جينواز تاعكم هايله. دركا بعد ما دربناها وفرغناها في المول كما شفتوا، راح نديها نحطها في الفرن. الفرن تاعي سخنته 20 دقيقه ولا ربع ساعه من قبل على درجه حراره 180 درجه. راح نشعل عليه غير من تحت، ندخل لا جينواز تاعي. والحاجه المهمه اللي هي ما لازمش تفتحوا الفرن تاعكم حتى تمر عليها 40 دقيقه. لو كان تفتحوا عليها قبل 40 دقيقه راح تهبط لكم لا جينواز تاعكم. بون نعاودوا نجيو لحاجه ثانيه. لو كان تحبوا تستيو الجينواز تاعكم كيفاش طابت، تحطوا لي بيك تاع الشوا هذوك تاع العيدان تاع الشوا، تدخلوه فيها وتخرجوه لقيتوه ناشف صافي راهي طابت. المهم ما تفتحوش الفرن حتى ل 20 دقيقه. نمروا هنايا للكاناج تاعنا. راح نسحقوا 250 غرام خليط بين الشوكولا بالحليب وشوكولا سوداء، يعني 2 طابليطات ونص. راح نسحقوا 250 غرام تاع كريمه سائله اللي تحتوي على 35% من مواد دسمه. كيف من جهه واحده اخرى نسحقوا 250 غرام تاع كريمه سائله اللي تحتوي على 35% من مواد دسمه. انا هاي الماركه اللي استعملتها وبلا هذه تساعدكم بزاف. راح نجيو هنايا نجيبوا كاسرونه نحطوا فيها الكريمه السائله 250 برك 250 غرام الاولى، نحطوها فوق النار حتى ترفد غليه ونعاودوا نشوفوها مع بعضنا. بعد ما غلات لنا هذيك لا كريم فريش راح نجي نفرغها فوق الشوكولا اللي لازم تكونوا قطعتوها قطع صغيره. نوعيه تاع الشوكولا تستعملوا اللي حبيتو. راح نبدا نخلط فيها بلا مغيز ولا بالمغرف كيما تحبوا حتى يتجانسوا لي الشوكولا مع الكريمه كيما راكم تشوفوا. هاي ليكم لازمكم حتى تذوبوها كامل باش تجيو تفرغوا عليها 250 غرام تاع الكريمه السائله اللي كنا خليناها، ولازم تكون بارده. احنا الكريمه الاولى سخناها والثانيه خليناها بارده. هاد الخليط راح نخدموا به لا غاناش مونتي اللي راح نمونطيو به اللاير كيك تاعنا. هنايا بعد ما خلطنا كيما شفتوا جانسوا لي المقادير بيان. حطيتها في طبسي كبير باش تبرد لي بالخف. نغطيها بالفيلم اليمونتير ولازم يكون او كونتاكت معاها باش ما يربيناش القشره، ونحطها في الفريجيدير ليله كامله. لا عندكم الوقت لازمكم تخليوها ليله كامله، ولا ما عندكمش الوقت كيما انايا حطيتها 4 سوايع في الكونجيلاتور ومن بعد جبتها نص ساعه ومن بعد راح نشوفوها مع بعضنا كيفاش نخدموها. نوليو هنايا للكيك تاعنا بعد ما مرت عليه 45 دقيقه كيما راكم تشوفوا. طيبته كل وحده والفرن تاعها، انا خدالي 45 دقيقه. بعد ما طاب هاوليكم راح نديمو ليه تشوفوه معايا. فوالا شوفوا الكيكه تاعنا كيفاش جات خفيفه، تجيكم هايله البنات صدقوني. هاد الجينواز سهله او ميم طون تجيكم خفيفه وهايله. الخطره الجايه ان شاء الله راح نبدل لكم في الطريقه تاع الجينواز. راح نغلفها بفيلم اليمونتير كيما راكم تشوفوا ونبيتها ليله كامله في الثلاجه. لكن عندكم الوقت تبيتوها هي ولا غاناش في الثلاجه، ولا ما كانش عندكم الوقت كيما انا خدمتها لو جور ميم راح نخليها 2 سوايع في الكونجيلاتور. بعد ما مرت عليها 2 سوايع في الكونجيلاتور راح نخرجها كيما شفتوها ونخليها نص ساعه خارج الثلاجه باش نقدر نقطعها. راح نجي نقلع لها هنايا الفيلم اليمونتير باش نقطعها. هنايا مرت عليها نص ساعه صاي. انا الجينواز تاعي راح نقطعها على 4 قطع، نتوما تحبوا تقطعوها على 3 ولا على 2 كل وحده كيفاش، بصح كل ما يكونوا فيها طبقات اكثر كل ما تجي بنينه. راح نجيب لي كوردون كيما تشوفوا في الطريقه راهي موضحه في الفيديو. راح نرشق 3 عيدان تاع الاسنان هادو باش نتبعهم ونقطع عليهم. ان شاء الله تكون الطريقه مفهومه. كيما تشوفوا هنايا كي درت 3 راح تجيني 4 طبقات. انا درت في 3 شوايه باش نقدر نتبعهم هذه الطريقه باش كي تقطعوها ما تجيكمش مايله، هذوك لي ديسك تاعكم ما يجوش مايلين. هنايا راح نجيب مستعمل منشار ولا هذا المسنن، لازم يكون مسنن البنات باش يساعدكم في التقطاع. نضغط عليها شويه من الفوق ما تضغطوش بزاف، ونبقى نتبع مع هذوك لي كوردون
ما سرعت لكمش الفيديو البنات، خاصه البنات اللي راهم يتعلموا، خليت لكم الفيديو كيما راهي باش تفهموا الطريقه بهذا الشكل. وهكا تحصلنا على الديسك الاول. شوفوا تقطع فاسيلمون، مالغري انا ما بيتهاش ليله كامله، قلت لكم حطيتها 2 سوايع برك في الكونجيلاتور وجبتها نص ساعه وراني نقطع فيها كيما راكم تشوفوا. راح نكمل نقطعها كامل بنفس الطريقه. هاي لكم النتيجه. قلت لكم تبغوا تقطعوها على 5 ولا على 3 كيما تحبوا. نمروا الان للكاناج تاعنا بعد ما بيتناها ليله كامله، ولا كيما انايا خليتها 4 سوايع في الكونجيلاتور. جبدتها راهي عندها 4 ساعه. راح نجيب هنايا غيسيبيون ولا وعاء يكون غامق، نفرغ فيه لاكاناج تاعنا باسكو مازالت فيها خدمه. نجيبوا الباتور ونديروا على سرعه رقم 1. ندرب شويه، كل خطره نزيد شويه، كل ما هي تطلع انا نزيد في لافيتاس، كل ما هي تطلع وانا نزيد في لافيتاس حتى نتحصلوا على القوام اللي رانا باغيينه. هاد الكاناش مونتي البنات سهله بصح بنينه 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 ما نحكي لكمش، خير من لا كريم شونتي بزاف. هاوليكم القوام اللي تحصلنا عليه. لازم تكون جامده باش تعرفكم كي تعودوا تليسوا في الكيك تاعكم. فوالا ان شاء الله تكون الطريقه مفهومه البنات. راح نمر الان للمونتاج. هنايا نعاود نجيب المول اللي خدمت فيه اللاير كيك تاعنا، نعاود ندهنه بشويه مارغرين ونغلفوه بورق الطهي كيما راهي موضحه في الصوره. تقدروا تخدموا ديريكت بصح راح يجيكم اسهل ويكون تكون لا فينيسيون بهذا المول خير. راح نحط الطبقه الاولى تاع الجينواز كيما تشوفوا، ولا الكاناج تاعنا حطيتها في لادوي في لابوش ادوي بلوتو. انا ما حطيتش لادوي هنايا، درت غير لابوش وحدها، عمرتها بالكريمه تاعنا وخليتها كيما راهي. وهنايا السيرو تاعنا اللي كنا ضفنا له عطر الشوكولا، بانان وشويه تاع جوز. التزيين يبقى اختياري، الحشوه تاعكم تبقى اختياريه، كل وحده دير واش بغات. راح نجيو هنايا بالبانسون نشربوا الكيكه تاعنا، كل وحده تشرب على حساب اللي بغات. كاين اللي تبغيها مشربه بزاف، كاين اللي تبغيها غير شويه. هنا يبقى لكم الاختيار ليكم نتوما. بعد ما شربناها راح نجي ندير طبقه من الكريمه تاعنا ولا من الكاناش، نسقمها شويه برك بالمغرف ولا بسباتول. نحط عليها طروفه تاع البنان. هنايا تقدروا تستعملوا اي فاكهه، تقدروا ديروا الانانا، تقدروا ديروا كيما نتوما حبيتوا، كيما تقدروا تخليوها كيما راهي ثاني تجيكم مليحه. هنايا درت قطع تاع الجوز، هاي ليكم. نجي نحط الديسك الثاني نضغط عليه شويه باش يلصق لنا في الكريمه. نشربو كيف كيما درت مع الاول، نشربو بالسيرو. قلت لكم كل وحده تشرب كيما بغات. زدت درت طبقه من الكريمه، نعاود نحط عليها شويه تاع البنان وشويه تاع الجوز مقطع، ونعاود نكمل بنفس الطريقه. تقدروا ديروا كاوكاو، تقدروا ديروا لي بيبيتو شوكولا. هنايا كل خطره نحط ديسك نشربو شويه ونحط كريمه، نحط البنان، نحط الجوز حتى نكمل كامل لي ديسك تاوعي. في الاخير راح نجي نحط عليهم طبقه من الكريمه غير بالمغرف، ماشي لازم تكون مسقمه الله. المهم نديروا طبقه كيما راكم تشوفوا فيها. بعد ما كملتها انا هنايا ما صورت لكمش، راح نزيد نحط عليها ورق الطهي. راح نقطع ديسك كيما اللي درتو من التحت وراح نحطو عليها من الفوق ونحطها في الكونجيلاتور على الاقل 2 سوايع 3 لازم تجمد لكم مليح باش نقدروا نخدموا عليها من بعد. هنايا بعد ما مرت عليها 2 سوايع في الكونجيلاتور كيما تشوفوا، هاي لكم المول تاعنا راهو جامد. راح نجيبو طرشونه لازم تكون حطيتوها في الماء سخون. هنايا الكيك تاعنا كيما شفتوا راه جامد. انا جبت طرشونه فيها الماء سخون وراح نفوت على هذاك المول باش نقدر نديمولي الكيك تاعنا فاسيلمون بهذه الطريقه. ومن بعد نديموليه، راح يديمولا لي عادي. ما يكونش ما تكونش القاعده تاعكم تتنحى وحدها، راح يديمولا لكم فاسيلمون باسكو راكم حاطين فيه ورق الطهي. راح
راح نجيب هذا الصحن الدوار هذا، لازم يكون هذا راح يساعدكم بزاف بزاف البنات اللي ما عندهاش تشري الاومو تاع بلاستيك. راح نحط فيه سو كارطون. هنايا شوفوا الكيك تاعي راني كي نحيلو ورق الطهي تنحالو فاسيلمون، بصح لو كان ما ديروش ورق الطهي البنات صدقوني ماكمش راح تنجحوا في هذه العمليه. راح نجيب شويه تاع الكريمه نحطها في السو كارطون باش نحط فوقها الكيك باش يلصق لنا كي نعودو نخدمو ما يبوجيلناش. نجيب سباتول هنايا ونبدا نحط في الكريمه، تبقى من الكريمه اللي ولا الكاناش اللي خدمناها مع بعض بهذه الطريقه. صدقوني البنات اللاير كيك المقادير تاعو سهله، بصح طريقه التحضير تاعو والليساج تاعو والمونتاج تاعو هي اللي راح تاخذ لكم الوقت. خليت لكم هذا المقطع هذا خليته لكم طويل شويه، ماشي بزاف بصح خليته لكم شويه طويل باش تفهموا، باسكو راح يشد لكم الوقت. هنا مينيموم راح يشد لكم ربع ساعه وانتم تليسوا في الكيك تاعكم. كما تشوفوا هنايا بعد ما طلصنا طبقه من هذيك لاغاناش بسباتول، راح نجيب هنايا كوبات، من الاحسن يكون عندكم تاع لينوكس يساعفكم خير. راح نبدا ندور في الطبسي تاعي ونمسح اللي يسيب هذاك الكوبات كما راكم تشوفوا. طريقه سهله بصح تبغي بزاف تركيز ولازمها راحه البال، ولازمكم يكون المورال تاعكم بيان باش تقدروا تخدموا. هنايا نجي للسطح تاعو من الفوق، شوفوا راني من برا وندخل للداخل. نعاود نولي هنايا البلايص اللي ما فيهمش الكريمه راح نعاود نحط عليهم شويه، نتبعوا غير هكا حتى نشوفوها كامل تغلفت بالكريمه وما بقاوش فيها ثقوب ولا ما بقاوش فيها بلايص هكا ماشي مغلفين. نعاود بنفس الطريقه بالكوبات قلت لكم اللي عندها تاع الانوكس، واللي ما عندهاش تسيي تشريه هذاك يساعفكم خير. انا هنا كنت قادره نفوت لكم لا فيديو بصح ما بغيتش نفوتها، بغيت نخليها لكم، سرعتها لكم شويه وبغيت نخليها لكم باش تفهموني بيان. شوفوا خطره على خطره راني نروح من الفوق ومن بعد نديسي في الجناب حتى نكمل بهذه الطريقه. شوفوا الكيك تاعي كيفاش تغلف وتليسا بيان. هنايا راح نديه نحطوه في الكونجيلاتور ساعه ونص ولا 2 سوايع. على بها قلت لكم لازمكم تركزوا في الخطوات باش تنجحوا في اللاير كيك تاعكم. حاجه سهله تبغي برك التركيز، ماشي لازمكم تقراو بدراهم ولا باش تتعلموا، راح بالوقت كي تتعودوا راح يولي لكم ساهل ما فيه والو. هنايا كيما قلت لكم بعد ما خرجناه من الكونجيلاتور بعد ما فاتت عليه 2 سوايع ولا ساعه ونص، شوفوا الكيك تاعنا راهو جمد، الكريمه تاعنا جامده. راح نخليه قيس 10 دقائق برك ونبدا نخدم عليه المرحله المواليه. هنا راهي مرت عليه 10 دقائق. راح نجيب كيس حلواني درت فيه كاناش شوكولا، درت فيها 50 غرام شوكولا سوداء مع 50 غرام كريمه سائله، ذوبتهم مع بعض درتهم في الكيس الحلواني كما تشوفوا. وهاي لكم الطريقه اللي ديروا بها الخطوط ولا هذاك الدمعات. راح تدوروا التبسيط تاعكم وديروا بشكل عشوائي، واحدين يجوا طوال واحدين يجوا قصار باش يجي الشكل تاعو شباب. طريقه سهله قلت لكم تبغي برك التركيز، وبالمطر راح يولي لكم ساهل ما فيه والو. الا شفتوا بلايص فارغين راح تعاودوا عليهم برك غير بلا بوش. والكميه اللي بقات لي راح نديرها من الفوق ونبدا نديسي فيها بالسباتول. الكميه اللي عطيتها لكم 50 غرام تاع شوكولا مع 50 غرام كريمه سائله راح تكفيكم السواسوا لهاد اللاير كيك. فوالا هنايا راح ندليسيه شويه برك بسباتول. السطح تاعو ماشي لازم يكون بيان ليس باسكو راح نغطيوه كيما تشوفوا. الكريمه اللي بقات لي ولا الكاناش اللي بقات لي درتها في لابوشا دوي ووريت لكم هاد لادوي اللي استعملتها انا. راح ندير بها دي غوزاس ولا وريدات. بالنسبه للتزيين دائما نقول لكم يبقى اختياري، كل وحده تزين كيما هي بغات، واللي ما تعرفش تبعني بالك يكون عاجبها الديكور اللي انا خدمت به. الكريمه تاعنا شوفوا كيف راهي شاده روحها، راهي هايله تعافكم بيان في الخدمه، بصح لازم دائما تكون بارده. راح نجيو الان للتزيين واللي هي المرحله الاخيره. دائما نقول لكم تبقى اختياريه وراح دائما نقولها لكم. انا هنايا عندي كندر بوينو كيت كات وهاد لي بلاكاتو شوكولا خدمتهم في الدار. جبت شوكولا بيضاء عادي ذوبتها ما زدت لها حتى اضافه ودرتها في هذا المول راهو يسوى 20000.
كما راكم تشوفوا حطيت فيها كميه وحطيتها في الثلاجه، وهام ليكم تديموا ليهم فاسيلمون. خليت وحدين بيضين ووحدين درت لهم ناكري دوغي بالبانسو، زعما الطريقه تاعها سهله على بها، بغيتش نصور لكم وتجيكم الفيديو طويله بزاف. جو هنايا كما تشوفوا قطعت كيندر بوينو على زوج، وراح نحطهم بشكل عشوائي. وقلت لكم الحاجه اللي تبغوا تزينوا بها لاير كيك، التزيين تاعو يجي عشوائي وبالمقادير اللي نتوما تحبوها، بالشوكولا اللي نتوما تحبوها. هنايا حطيت ميني نوتيلا راح تعطيه نظره شابه. هادو قطع تاع الكيت كات، راح كي تعودوا تخدموا بليتو تكونوا تزينوا فيه وحدها، الفكره تجيكم وحدها، تبدعوا كيما نتوما حبيتوا، وكل وحده وذوق تاعها. كاين اللي تبغيه شارجي وكاين اللي تبغيه خفيف، كاين اللي تبغيه غير بلا غاناش ديروا كامل دي غوزاس من الفوق. هنايا راني جبت هاد لي دغاجيو شوكولا راح نحطهم بشكل عشوائي. بالنسبه للسعر اللي تخدموا به اللاير كيك اللي وعدتكم فيه في بدايه الفيديو، اللي هي يكون 2500 دينار جزائري، يعني 250 ألف. اللي حابه تخدم السعر تاعو راح يكون 250 ألف، يعني 2500 دينار جزائري. هنا كما شفتوا راني حطيت هابي بيرثداي، بما انه هاد الكيكه حضرتها في عيد ميلاد زوجي، قلت لكم ربي يطول في عمره عقبه 100 عام ان شاء الله. وحطيت هاد الشموع اللي كنت شريتهم 20 ميل نورمالمون، يعني 200 دينار جزائري. وفي الاخر جبت هاد لي بلاكات دو شوكولا وحطيتهم في الجنب بشكل مائل باش يعطيونا شكل شباب. هاي لكم النتيجة النهائية. كما شفتوا كانت المقادير سهلة، بصح كان خاصها شوية تركيز. بالنسبة لهذا الكيك تقدروا تصنعوه في نهار، بصح راح تفورتيو رواحكم بزاف. انا ننصحكم تخدموه على يومين، نهار تخدموا فيه الجينواز ولا غاناش، ونهار تمونتيو فيه باش تجيكم سهلة وما تكونوش وما تعيكمش بزاف. ان شاء الله الفيديو القادم راح يكون مقتطفات من احتفال بعيد ميلاد زوجي. راح نحط لكم فيديو قصيرة ماشي طويلة، ندير لكم واش وجدت وكيفاش فوتنا هذاك النهار. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، ما عليكم غير تخليوا لي جيم وتستناوني في الفيديو القادم ان شاء الله. ما نطولش عليكم، تهلاو لي في رواحكم ونتلاقاو في فيديو قريب ان شاء الله. مع السلامه.